كيف قلنا فقره صحتك اهم كتحضر فيها اليوم الدكتوره هند بوزيان اللي متخصصه في الامراض الباطنيه. اهلا وسهلا. اهلا مرحبا، شكرا للاستضافه. مرحبا بك دائما، لان كل مره كنكتشفوا معك بزاف ديال الامراض المناعتيه او الامراض الباطنيه اللي في كثير من الامراض ديما تيقول لك خاصك تمشي تقلب عند الطب الباطني لا تكون عندك شي حاجه اللي ما بايناش. تمام. نعم، اليوم اختارينا ان نتكلموا على التكويد الجهازي. وي دونك غنعرفوا الاسباب ديالو، الاعراض، التعريف، اشنو هو هذا المرض، على اي منطقه من الذات وشنو هي اللي تيصيب. تخليك كلمه نبداو بتعريفه. اول شيء شكرا للاستضافه، وكنحييك من هذا المنبر. دائما كتبغي تحسي الناس على قبل هاد الامراض اللي هي ما معروفاش. شكرا ليك وكنشكر المستمعين الكرام. دونك لا ساركويدوز سيستيميك هو مرض ديال هو كيكون ناتج بحال جميع الامراض المجموعيه ولا الامراض المناعه الذاتيه. هو مرض مجموعي وكيكون ناتج عن خلل في المناعه، يعني كتكون اون بريديسبوزيسيون جينيتيك، يعني في الجينات كيكون هذاك المريض مهيئ ان باش يظهر لذاك المرض في واحد الوقت انستانتي. وكيكون المحيط ما بيناتو لو ستريس، واحد البكتيريا، واحد الفيروسات. ما بين البكتيريا في مرض ساركويدوز كاين سورتو لي ميكوبكتيري، هما اللي كيجيو يهيجوا الجهاز المناعي باش يخدم اكثر من القياس. والخلايا اللي كتكون مسببه في ظهور هذا المرض سي سورتو لي لانفوسيت تي، واحد النوع لي لانفوسيت تي سي دي 4 بلس. دونك كيكونوا منشطين اكثر من القياس، اكثر من القانون. وكيظهر واحد لو غرانولوم، هو واحد المركب شويه معقد فيه بزاف ديال الخلايا، ما بيناتو واحد الخلايا لي فيبروبلاست، لي لانفوسيت، وواحد الخلايا ديال لي سيلول ايبيثيليال اللي هي كتكون عباره عن الخلايا مبلعمه لي ماكروفاج اكتيفي، منشطه، يعني البلعميات كتنشط وكيكون هذا لو غرانولوم. وهذاك لو غرانولوم كيمشي كيترسب في الاعضاء، وهو السبب ديال ظهور ديال هذا المرض. نعم، هنا شفنا معك السبب الرئيسي. قبل ما نكملوا الى كانوا اسباب اخرى، بغيت نعرف واش هو من الامراض اللي معروفه، من الامراض اللي كيجيو الناس يشخصوا على وديتها، او لا حتى هي كيكون تشخيص غلط. بزاف ديال كاين بزاف ديال الفينوتيب، يعني الظهور ديال المرض كاين فيه بزاف ديال الاشكال. نعم. لو فينوتيب لحد الان مازال ما عرفناش شنو السبب اللي هذاك المريض كيجي بواحد الطريقه خفيفه ومريض اخر كيجي بواحد الطريقه صعيبه. دونك اما كيكون تشخيص عند الطب الباطني، يعني عند الانترنيست، ولا كيكونوا الاطباء الاخرين. مثلا طب العيون كيكون التهاب في العيون، مثلا اونوفيت، وكيرسل لنا المريض باش حنا كيتم تشخيص المرض ديال لا ساركويدوز. هو سي اون مالادي اللي سميتها لا غراند سيمولاتريس بالفرنسيه، يعني لا السيمول بزاف ديال الامراض، يعني عندها بزاف ديال الوجوه وتقدر تغلط لينا مع بزاف وتشكل لينا مع بزاف ديال الامراض اخرين. تما كيخص يكون واحد التدقيق في التشخيص. وباش كنشخصوا المرض سي ان فيسو دارغومون كلينيك بيولوجيك اي اناتومو باثولوجيك، يعني كيكون عندنا واحد المعايير ديال الفحص السريري، وكيكون عندنا معايير في التحاليل الطبيه، وعاد كيكون لنا واحد المعيار في الطب التشريح. نعم. لا نابات ملي كناخذوا عينه في هذا المرض من اي بلاصه تقاست، كنلقاو هذاك لو غرانولوم اللي كيكون كيزيد ياكد لنا راه كاين المرض. حيت لو غرانولوم خاصنا نعرفوا اني با سبيسيفيك. نعم. هذاك لو غرانولوم كنقدروا نلقاو في بزاف د الامراض. مثلا داء السل نقدروا نلقاو فيه لو غرانولوم. لا غرانولوماتوز دو فيجنير واحد المرض، ولا غرانولوماتوز بولي انجيت واحد المرض ديال المناعه الذاتيه، اون فاسكولاريت اللي نقدروا نذكروا عليها خطره اخرى ان شاء الله. حتى هو كيقدر نلقاو فيه غرانولوم، يعني سي با سبيسيفيك. دونك حنا كنسقسيو المريض على الاعراض اللي عنده. كنشوفوا واحد التحاليل، مثلا كيكون عندنا لونزيم دو كونفيرسيون، واحد الانزيم دو لونجيوتنسين طالع، كنعرفوا ان حتى هو سي ان فافور دو لا مالادي، يعني كاين يقدر يكون هذاك المرض. كنشوفوا نسبه الكالسيوم في الدم كتكون طالعه، ولا نسبه الكالسيوم في البول، لا كالسيوري دو 24 اور حتى هي كتقدر تكون طالعه. وعاد الاشعه، يعني لو سكانير، كيبانوا لنا شي امور في الجهاز التنفسي اللي كنعرفوا ان المرض كاين. نعم. هنا دكتور هند شفنا ان يعني هذا المرض هذا تيبان على حسب الاعضاء اللي قاسها.
تكلمنا على العين، تكلمنا على الجهاز الانفان القفص الصدري او الجهاز التنفسي ديالنا يعني والمفاصل وغيرها. جو بونس بزاف ديال الاعراض غادي نطرقوا ليها بجهاز كوم دابيتود. ممتاز. هنا مني سولتك حتى على واش التشخيص كيكون مبكرا، حيت دائما في الامراض الباطنيه تنشوفوا ان التشخيص كيكون معطل، كيجيو عندكم معطلين الناس لان كيف قلنا كيتشابهوا بزاف ديال الامراض، ليغونس دياغنوستيك جينيرالمون كيتشابهوا. الوغ تما كتكون الصعوبه ديال ليكزارسيس وكيكون حتى الصعوبه شي خطرات ديال التشخيص، ولكن خاص دائما حنا كان اون بروسيد توجور باغ اليميناسيون، كي خاص تكون عندنا واحد الرؤيه مجموعيه ديال بزاف ديال الاجهزه وكنشوفوا. دونك نبداو بالجهاز الاول اللي كيظهر، واخا نعطيو دابا غنعطيو الاعراض ديال المرض باش هكذا الناس ربما مني تحس ولو عندها شك على الاقل تمشي تشخص عند طبيب باطني باش تعرف ربما العلاجات ديالو اللي غنطرقوا لها فيما بعد. نبداو بالجهاز الاول. اشنو تبغي تبداي من الجهاز اللي كيظهر هو الجلد داكور. دونك بعدا خاصنا لا ساركويدوز كتقيس كثير الناس اللي نشيطه في المجتمع، يعني 50% حتى 70% كيكون اونتر 25 و 40 طون، بين 25 حتى 40 سنه كيظهر عليهم المرض، و30% كيظهر فوق من 50 سنه. ومني كيقيس مثلا الجلد كيقدر يكون عندنا بلوزيور اتانت ما بيناتها لي سبيسيفيك اي لي نون سبيسيفيك. لي نون سبيسيفيك يعني ماشي ما كايناش غير في هذاك المرض، كاينين في امراض اخرين. مثلا كيقدر يكون واحد لي ريتام نوو، هو واحد طفح جلدي كيكون قاصح، كيكون تحت الجلد، سي دي ليزيون دو ديرمو ايبوديرميت، كي كتكون حمراء في الاول، كتبدا تولي بنفسجيه وكتكون قاصحه تحت الجلد، وحتى كتولي تخضر وتصفر وحتى كتمشي، اللي كيسميوه بالعاميه بالدارجه بقرو. داكوغ. هاد لي ريتام نو كيقدر حاجه اخرى يكونوا دي ساركويد في الجلد، كيقدر يكون عندنا ان فينومين دو رينو، كيقدر الجلد يتقاس تو سامبلومون بون غزيروز، يعني تكون نشوفيه في الجلد. هادو هما ديال الجلد، وكنقدروا نتعاونوا في بعض الحالات بون بيوبسي كوتاني اللي كتظهر لينا داك لو غرانول. من غير الجلد كاين نهضروا على الجهاز المهم هو لاتانت انتراتوراسيك، يعني خصنا نعرفوا ان 90% كيكون الجهاز القفص الصدري كما قلتي مقيوس. سي اون تري بون ريمارك، يعني ما كاينش غير الرئتين، كاين حتى الولاسس اللي في وسط الصدر. نعم، هادوك الولاسس كيكبروا في وسط الصدر. والاغشيه كيقدر يكون عندنا لاتانت بولمونير اللي فيها 4 ديال لي ستاد، لو ستاد 1 2 و 3 و 4 سي لا فيبروز، يعني تشمع الرئتين، هو لو ستاد اولتيم، يعني اخر مرحله. ودونك لاتانت كتقدر تكون عندنا غير اون بي دي، يعني التهاب ديال القفصيات الصغيورين اللي كيظهر لنا واحد لو فير دي بودي، بحال واحد المظهر كيبان لنا في السكانير. كنخمو بزاف هذا المرض، زائد دي زادينوباتي تما حتى هما كنخمو في هذا المرض بزاف. مازال معنا الدكتوره هند بوزيان اللي هي متخصصه في الامراض الباطنيه. كنتكلموا على التحكويد الجهازي، علاش؟ لانه كيصيب الاجهزه الحيه في الذات الى صح التعبير ديالي. شفنا معك بدايه انه مرض من الامراض الباطنيه، تشخيص ربما ما كيتعرفش من البدايه شحال هذا. دابا الحمد لله ولاو الناس بزاف كيمشيو للتشخيص او للطب الباطني ديريكت. علاش؟ لان كيصيب بزاف ديال الاعضاء وكيتشابه في كثير من الاعراض ديالو. بدايه شفنا الاعراض اللي كتجي جلديه هي على شكل طفوحات على الجلد. شفنا كذلك على مستوى القفص الصدري، يعني ان تيكونوا بحال حبوبات او بحال وناسس على مستوى القفص الصدري. عاودوا ثاني كاين تيمشي حتى التشمع ديال الرئه وغيرها. شنو الاعراض الاخرى؟ الوغ اون ريست سور لو بلان بولمونير باسكو سي تري مهم بزاف. دونك باش كنتعاونوا في التشخيص كنديروا واحد لا برونكوسكوبي، يعني الفحص بالمنظار في الاوعيه الهوائيه، وكنستعملوا تما كنشوفوا بعدا ليطا، يعني نشوفوا لي برونش داكشي شنو كاين، وعاد كناخذوا عينات دي بيوبسي. تما كنزيدوا نقلبوا على لو غرانولوم، وكنديروا حتى لو بريليفمون ديال لو ال بي ا، لو لافمون واحد الماء كيكون برونكو الفيولير، باش كنشوفوا
واش غني بالخلايا اللمفاويه وكنشوف التركيبه ديالو كي دايره تما كيعاوننا بزاف للتشخيص. وكنقدروا نديروا حتى ليكسبلوراسيون فونكسيونيل ريسبيراتوار يعني الكشف الوظيفي ديال الرئتين اللي كيظهر لنا فيها واحد السندروم ريستريكتيف تما كنزيدوا نتاكدوا. الوغ من غير هذا الشيء كيقدر يقيس المفاصل. قبل المفاصل عافاك، هنا ملي تنتكلموا على القفص الصدري كنتكلموا على جهاز ديال التنفس، واش كيأثر على التنفس؟ واش كاينه شي اعراض اللي كتكون باينه تماما خاصه في هذه الوقيته هذه اللي مع فيروس كورونا اللي حتى هي كتمشي كتضرب بالجهه ديال الرئه؟ تماما. وصفي لي الاعراض بشكل كبير. الاعراض شنو كيكون؟ كتكون نهجه، يعني لا ديسبني، المريض ما كيبقاش يتنفس مزيان، كيقول لي فيا النهجه ملي كنطلع ايفو لا كونتيفي ملي واش ملي الانسان كيكون غير جالس ولا ملي يعني كيدير واحد المجهود تماما ولا كيطلع في الدروج ولا على حسب. و لا ديسبني وسوء التنفس داكوغ ولا الكحبه الناشفه لا توسيش. هذه يعني الكحبه الناشفه على كورونا يقدر يكون غلط، ولكن كاين عندنا معايير اخرين الفيروس كورونا، حوايج اخرين كنشوفوهم، كنديروا لا بي سي ار وكنديروا لي دي ديمير اللي كنقدروا نلقاوهم طالعين في فيروس كورونا. كاين شي امور اللي كنقدروا ما نخلطوش بيناتهم، كل حاجه في المحل ديالها. باردون. دونك وكاين الاجهزه الاخرين هي المفاصل والعظيمات. دونك كيقدر يقيس المفاصل، يعطينا غير الحريق في المفاصل اللي هو انفلاماتوار، يعني المريض كيقول لك دكتوره انا بالليل اللي عاد كيضروني المفاصل ماشي بالنهار، افيك اون غيدور ماتينا، يعني في الصباح ما كنقدرش نحرك يديا ورجيلاتي مزيان، ولا كيقدر يكون انتفاخ دي زارتريت. ومني كيكون انتفاخ في الرجيلات لتحت ومعاه لي ريتام نوو والسخانه وواحد الالتهاب في لي باروتيد، كيكون واحد لو سيندروم اللي معروف في الطب الباطني سميتو لو سيندروم دو لوفغرين، حتى هو كنخمو في مرض الساركويدوز. دونك من غير هذا الشيء وكاينه لاتنت اوستيو ارتيكولار، يعني العظيمات هما كيقدروا يتقاسوا، وكيقدر يعطينا واحد الالتهاب في العظيمات سميتها لوستييد دو بيرت جينغلين اللي كيعطينا واحد لاسبي كاركتيرستيك، يعني غير كنشوفوه في الراديو ديال اليدين كنعرفوا ان كاين المرض واحد لاسبي غرياجي، يعني متشبك ديال العظيمات تما كنعرفوا غير بالراديو باش كيبان دي راديو سامبل كتظهر واحد لوستييد دو بيرت جينغلين، يعني واحد الالتهاب وواحد الشكل متشبك ديال العظيمات. دونك من غير ما تتبانش على مستوى اليدين، يعني انا ما تيعواجوش، لا ما يقدروا ما يعواجوش، المهم يكون فيهم التهاب اللي كنتعاونوا يعطي الالم تماما ولا بد الالم. داكوغ. من غير هذا الشيء لاتنت اكسترا توراسيك، يعني خارج القفص الصدري اللي كاينه كثيره، هي لاتنت غونغليونير، هي انتفاخ في الولاسس، العقد اللمفاويه تماما اللي كتقيس لي غونغليون الخارجيين، يعني في العنق، يعني الولاسس تحت الباط، يعني انغوينو، يعني حدا المسالك البوليه لتحت. دونك هاد الامور كلها كتنتفخ، ولكن حنا عندنا واحد لي كاركتيرستيك كيكونوا ما قاصحينش بزاف، وكيكونوا يقدروا يكونوا كبار ولكن ما كيكونوش قاصحين، ما كيكونوش فيستوليزي على بو، يعني الا كانوا فيستوليزي على بو وكاين شي حاجه كتخرج بحال القيح ولا شي حاجه صفراء، هذيك كنخمو في داء السل، ما كنخموش في لا ساركويدوز. وما كيكونوش قاصحين، ملي كيكونوا قاصحين سي بلوتو لي لانفوم، يعني امراض الدم، الاورام ديال الدم اللي كيكونوا فيها داك الولاسس قاصحين بزاف. نعم تماما. دونك ملي كيكونوا هاد لي غونغليون كنمشيو كناخذوا ولسيس وكنديوه الفحص بالانسجه لا نابات اللي كتظهر لنا عاوتاني لو غرانولوم، وكنزيدوا نشخصوا المرض. جهاز اخر اللي كيقدر يتقاس الجهاز لا ساركويدوز فيسيرال. هاد لا ساركويدوز فيسيرال يعني ملي كيكون انتفاخ ديال الكبد وانتفاخ ديال الطحال. نعم. وهذه كتعطينا واحد لو طابلو برويون. شنو هو لو طابلو برويون؟ يعني المريض كيجيك عيان بزاف، كيجيك ضعيف، ولا دي طابلو بارانيوبلازيك، يعني بسودو بارانيوبلازيك، يعني بحال نخمو واش كاين مرض خبيث، هو راه ماشي سرطانيه تماما، هو ماشي ورم سرطاني، هو ساركويدوز. ملي كتقيس الجهاز يعني الكبد ولا الطحال ساركويدوز فيسيرال، كتقدر تضعف المريض، تحيد ليه الشهيه، يبدا يعرق بالليل، يبدا يعيا بزاف. وملي كنديروا التحاليل ونديروا شي امور كيظهر داك الساعات كنشخصوا المرض.